الله يسب، الله يسب، الدين يسب من أبنائنا. أي نصر؟ آباء وأمهات يضربون من أبنائهم. أي نصر؟ والله بالذنوب حرمنا البركات والخير وحرمنا القطر من السماء. ذكر ابن قدامة في كتاب التوابين أن بني إسرائيل أصابهم القحط، فخرج موسى ومن معه وكانوا 70,000، خرجوا إلى الصحراء يلجؤون إلى الله أن يسقيهم الغيث. بدأ موسى برفع يديه: اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث. وما تزداد الشمس إلا حرا، فأوحى الله إلى موسى: يا موسى بينكم عبد عصاني 40 سنة ولن تمطروا حتى يخرج من بينكم. يا موسى نادي بالقوم أن يخرج هذا العاصي. قال موسى: يا رب إني ضعيف وكيف يبلغ صوتي؟ قال: عليك النداء وعلينا البلاغ. قال موسى: أيها العاصي، يا من عصيت ربك 40 سنة اخرج، فإننا منعنا القطر بسبب ذنوبك. علم هذا العبد أنه الذي قصد، نظر يمنة ويسرة فلم يخرج أحد، فوضع رأسه في ثوبه وقال: يا رب أمهلتني 40 سنة، يا رب إني جئت إليك تائبا الآن، اللهم اقبل توبتي، اللهم اقبل توبتي. فما أن أتم هذا الكلام وإذ بالسماء تمطر. قال موسى: يا رب، يا رب امطرنا ولم يخرج أحد. قال الله: يا موسى، يا موسى، لقد مطرتم بتوبة ذلك العبد. قال: يا رب أرني إياه، أرني أراه. قال الله: يا موسى عصاني فسترت عليه، أفضحه بعدما تاب. الشاهد من هذه القصة: بذنب واحد حرم القوم القطر، بذنب واحد من رجل واحد، فكيف والأمة كلها تعصي ربها اليوم؟ ما أن تخرج من بيتك تبرج وسفور وعري ورقص وغناء وغيبة ونميمة، ما أن تخرج شتم للأعراض للآباء وللأمهات وللأخوات، حتى أن الأمر تعدى إلى شتم الذات الإلهي. الله يسب، الله يسب، والدين يسب من أبنائنا. أي نصر؟ آباء وأمهات يضربون من أبنائهم. أي نصر؟ اتصلت علي امرأة، والله كنت أقود السيارة، عجوز، تقول: يا أبا إسلام عندي قصة. قلت: تفضلي يا أماه. قالت لي: ولد تجاوز 40 سنة، متزوج وعنده أحفاد، تقول لي: يأتينا في كل يوم ويضربني ويضرب والده. قلت: يوجد أحد بجانبك؟ أعطتني ابنها الصغير،
قال لي نعم يا شيخ. قلت أعطني. قلت ماذا يفعل؟ قالت في كل ليلة، والله تقول لي في كل ليلة يأتي هو وزوجته يضربني ويضرب والده. تقول ثم لما يخرج يأتي بأطفاله بأحفادها. تقول لي تبكي المرأة عجوز، تقول لي فيقف هؤلاء الأولاد ثم يبصقون علينا، يقول لولده ابصق، ثم يخرجون. أي نصر، أي نصر! ذنوب عجيبة ما سمعنا بها في آبائنا الأولين. أطفال يسرقون وتسرق أعضاؤهم ويلقون عند المزابل. لحوم حمير أكرمكم ربي تباع على أنها لحم من بقر أو من شاه. ذكر ابن أبي الدنيا عن قتادة قال ما من يوم إلا ودواب الأرض وبهائمها إلا وتدعو على بني آدم تقول يا رب يا رب، هذه الدواب منعنا القطر بذنوب بني آدم. ثم تقول الدواب اللهم لعن بني آدم. يقول ابن عباس كما ذكر صاحب الحلية قال ما من يوم إلا والبحر يتغيض، البحر يتغيض على عصاة بني آدم. يقول هذا البحر يا رب ذرني أغرقهم. الجمادات والحجارة والدواب والبحار تشتكي من ذنوبنا. أعمالنا سوف نجدها في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.